Bismillah. Tout d'abord, on va switcher entre l'arabe et le français. يعني سنقوم بالشرح باللغتين العربية والفرنسية ليستفيد أكبر عدد من التلاميذ. Aujourd'hui, on va entamer un nouveau cours intitulé Limite d'une fonction numérique. نهاية دالة عددية. Résumé, un petit résumé. Limite usuelle, نهاية المرجعية. أولا سنأخذ عدد صحيح طبيعي نسميه n ليكون n عدد صحيح طبيعي غير منعدم. On va prendre un entier naturel nommé n, soit n appartenant à n étoile. La première limite, limite x à la puissance n quand x tend vers 0 égale 0. Limite de x tend vers plus l'infini x à la puissance n égale plus l'infini. Troisième limite, limite quand x tend vers moins l'infini de x à la puissance n. Dans ce cas, on a deux cas de figure. Le premier cas, si n est pair. إذا كان n عدد زوجي عندنا هذه النهاية تتساوي زائد ما لا نهاية. إذا كان n عدد فردي c'est-à-dire n impair, on a limite x tend vers la puissance x à la puissance n, x tend vers moins l'infini égale moins l'infini. Un petit astuce, si n est pair, on a x à la puissance n est un nombre positif. Donc toujours doit être un nombre positif. Donc ce cas, il est plus l'infini. L'autre limite, x tend vers plus l'infini, 1 sur x à la puissance n égale 0. De même, pour limite x tend vers moins l'infini, de 1 sur x à la puissance n égale 0. عندنا كذلك ليميت x يؤول إلى صفر زائد ديال 1 على x إيكال زائد ما لا نهاية. إذا نشوفوا هذه الحالة مثلا ديال الصفر زائد، نبينوا هذه القضية ديال الصفر زائد. عندنا الصفر هو هنا واحد المحور هنا غناخذو الصفر. الصفر زائد هما الأعداد اللي تكون مباشرة على يمين الصفر. نقدروا نبينوها مثلا بسطوها صفر زائد تساوي تقريبا هي 0.0001 مثلا. وصفر ناقص هما الأعداد التي على يسار صفر مباشرة يسار الصفر. هذه تساوي تقريبا كذلك تساوي تقريبا ناقص 0.0001 مثلا. إذا هنا صفر زائد يكون يعطينا عدد موجب. إذا واحد على x يؤول إلى صفر زائد عدد موجب. هنا غنعوضو x بصفر زائد 1 على صفر زائد غتعطينا بلوس لانفيني زائد ما لا نهاية. 1 على x دونك هذا تكون 1 على x عدد موجب دونك غتعطينا بلوس لانفيني. 1 على x في هذه الحالة صفر ناقص غتعطينا ناقص ما لا نهاية. عندنا هذه الكتابة أو هذه الكتابة لا ميم شوز نفس الشيء. هنا تنقول ليميت x يؤول إلى صفر بحيث x أكبر قطعا من صفر ديال لي 1 على x تتساوي زائد ما لا نهاية. نفس الشيء هنايا ليميت 1 على x عندما يؤول x إلى صفر بحيث x أصغر من صفر على يسار الصفر. x على يسار الصفر تعطينا في ناقص ما لا نهاية. نفس الشيء بالنسبة نكتبوا هذه الكتابة أو هذه الكتابة نفس الشيء. نمروا الأشكال غير محددة. دونك أنا ملي تنبغيو نحسبوا النهايات في الغالب تنعوضوا. إذا ملي تنعوضوا تيعطونا أعداد. ممكن تعطونا بعض الحالات، في هذه الحالات يعطونا اشكال غير محدده. تلقاو وحده من هذه الاشكال، لقينا وحده من هذه الاشكال غير محدده اللي هما صفر على صفر ما لا نهايه على ما لا نهايه. ممكن تكون زائد ما لا نهايه او ناقص ما لا نهايه. هنا صفر ما لا نهايه يعني صفر في زائد ما لا نهايه او صفر في ناقص ما لا نهايه. وهنا عندنا زائد ما لا نهايه ناقص ما لا نهايه. دونك هذا هو خلاصه، هو هذا تقريبا الدرس هو اللي نقدروا عليه. ناخذ بعض الامثله مثلا الدرس اللي هما كالتالي. نبداو اولا بالقاعده الخاصيه اللي غنطبقوا هنا. الخاصيه اللي هي كالتالي. دونك نعتبروا بي دو اكس حدوديه. اذا ليميت اكس يؤول الى ا دو بي دو اكس هي بي لو ا، يعني تنعوضوا اكس ب ا عندما يقترب اكس من ا. بي دو اكس حدوديه مهما كانت الدرجه ديالها. هنا مثلا ناخذ داله جذريه يعني حدوديه على حدوديه. نفس الشيء ليميت اكس يؤول الى ا تنعوضوا اكس ب ا. تنحسبوا يكفي ان نحسب بي ديال ا على كيو ديال ا. طبيعه الحال بعض التلاميذ تيخطئوا في هذه المساله، هي ان ملي تيعوضوا ب ا تيعاود يكتبوا الليميت. هنا ما تنعاودش نكتبوا الليميت.
دونك ما تنكتبوش الليميت، دونك تنكتبو بي ديال ا على كيو ديال ا. ناخدو المثال، هذه هي الخاصيه، نطبقوا هاد الخاصيه. هاد الخاصيه الاولى نطبقوها هنايا. ليميت اكس يؤول الى ليميت اكس يؤول الى 3 ليميت اكس يؤول الى 3 ديال 2 اكس اس 2 ناقص 1. بطبيعه الحال قلنا هنا عندنا هذه حدوديه من الدرجه الثانيه لا يهم الدرجه ديالها، غنعوضوا اكس بثلاثه. اذا غتولي عندنا 2 في اكس اس 2 ناقص 1. اكس اس 2 3 اس 2 هي 9 في 2 هي 18 ناقص 1 هي 17. ناخذ مثال اخر. دونك deuxième cas, limite x tend vers moins 4, donc fraction rationnelle, 3x moins 5 sur x carré plus 1. On remplace x par la valeur moins 4, donc 3 fois moins 4 moins 5 sur moins 4 le tout au carré plus 1. On a 3 fois moins 4, ça fait moins 12, moins 5, ça fait moins 17. Au dénominateur, on a moins 4 au carré, ça fait 16, plus 1, ça fait 17. On peut simplifier par 17, ça nous donne moins 1. Pour le troisième exemple, on a ici la limite en plus ou bien moins l'infini. En plus ou bien moins l'infini. Donc on a un polynôme ici, un polynôme de degré 5. Quand x tend vers moins l'infini, on veut calculer la limite, sa limite. Quand x tend vers moins l'infini, on prend la plus grande puissance avec son coefficient, bien sûr, son coefficient, bien sûr. Donc, limite de ce polynôme égale limite x tend vers moins l'infini de 7x à la puissance 5. On a pris 7x à la puissance 5 égale, donc on a tout d'abord 7 fois x à la puissance 5. On a 7x à la puissance 5 quand x tend vers moins l'infini égale moins l'infini. Pourquoi? En appliquant cette propriété-là. Limite x tend vers moins l'infini de x à la puissance n. Dans ce cas-là, on a x, la puissance égale 5 est un nombre impair, عدد فردي. Donc la limite en moins l'infini égale moins l'infini. On peut écrire ici car limite x envers moins l'infini de x à la puissance 5, c'est moins l'infini. Limite moins l'infini fois un nombre positif. Donc égale moins l'infini. إذا هنا عندنا بعض العمليات، عندنا كذلك بعض الجداول ما درناهمش في الملخص. بعض الجداول ما درناهمش في الملخص هو العمليات على النهايات، النهاية والمجموع مثلا، النهاية والمقلوب، النهاية والضرب. دونك عمليات غنستعملوهم في التمارين. نشوفوا le quatrième exemple, 4a. Prends 4a. On a la limite x يؤول إلى زائد ما لا نهاية ديال 1 زائد x أس 2 ناقص 3 x أس 3 على x أس 2 ناقص 2 x زائد 5. ناخذوا أكبر أس هنا، انتبهوا هنا راه غناخذوا بناقص ديال الإشارة. بعض التلاميذ تياخذوا 3 x أس 3، لا، ناقص 3 x أس 3 تناخذوه بالإشارة ديالو، بالكويفيسيون ديالو. وهنا غناخذوا أكبر أس هنا هي x أس 2. إذا هاد الليميت ديال هادي تتساوي الليميت. نعاود نكتبوا الليميت. بالنسبه لهنا ما غنكتبوش الليميت لان عوضنا اكس بالقيمه ديالها. هنا باقي ما عوضنا حتى شي حاجه، باقي ما حسبنا حتى شي حاجه. دونك غنعاود نكتبوا الليميت. اذا غنديروا اكبر اس هي ناقص 3 اكس اس 3 على اكبر اس هنا هي اكس اس 2. هنا غنطبقوا واحد القاعده شفناها في الثالثه اعدادي. دونك هنا نطبقوا واحد القاعده شفناها في الثالثه اعدادي اللي هي الا خدينا واحد العدد ا يخالف صفر، ا اس ان على ام ا اس ام ا أس ان على ا أس ام تتساوي ا أس ان ناقص ام. دونك الأس ديال البسط ناقص الأس ديال المقام. غنطبقوه هنايا. عندنا اكس أس 3 نخليو 3 ناقص 3 ابار، ها هي هنا ناقص 3 اكس أس 3 ناقص 2. غنديرو 3 ناقص 2. 3 ناقص 2 هي 1، اكس أس 1 هي اكس. دونك ليميت، هاد ليميت تتساوي ليميت بلس لانفيني ديال موان 3 اكس. ليميت ديال موان 3 اكس. عندنا اكس طونفيغ بلس لانفيني، او الحال هنا اكس يؤول بلس لانفيني، هنا اكس يؤول الى بلس لانفيني. هنا عندنا الاس ان في هاد الحاله ان هو 1، اكس اس 1 هي اكس. دونك غتعطينا بلس لانفيني. بلس لانفيني في عدد سالب غتعطينا موان لانفيني. نفس الشيء
نفس الشيء بالنسبة لهذا المثال، مثال 4 بي. دونك 4 بي عندنا الليميت غناخدو أكبر أس على أس، أكبر أس على أكبر أس غتعطينا هادي، غنحسبوه بنفس الطريقة، وغنلقاو هنا غتعطينا الأس غيعطينا يكون سالب، حيت عندنا 3 ناقص 5، 3 ناقص 5، إذا 3 ناقص 5 هي ناقص 2، هادي غنستعملو واحد الخاصية كذلك قريناها في الإعدادي في الكوليج، هي أ أس ناقص أن، أ أس ناقص أن هي 1 على أ أس أن. بطبيعة الحال أ خصو يكون يخالف صفر، حيت كاين في المقام خصو يكون يخالف صفر. إذا هي هادي غنطبقوها هنا، غتولي عندنا هي ناقص ليميت بليس لانفيني ديال ناقص 1 على 2 1 على إكس أس 2 تتساوي صفر. علاش؟ لأن عندنا قاعدة اش تتقول خاصية ليميت بليس لانفيني ديال إكس على بويسونس أن إيكال زيرو. عندنا هنا في هاد الحالة أن يساوي 2، في هاد الحالة أن يساوي 2، دونك هي صفر غتعطينا هادي صفر، صفر في أي عدد غتعطينا الصفر. اخر وحده نفس الطريقه، اكبر اس على اكبر اس وناخذوه بالاشاره ديالو بطبيعه الحال. هنا خديت كلشي بليس لانفيني، ممكن تكون ليميت في موال لانفيني، ما انتبهتش خديت ليميت في موال لانفيني، مره اخرى ناخذوش ليميت في موال لانفيني. دونك هنا عندنا في بليس لانفيني هذه اكبر اس على اكبر اس، هنا غتعطينا اكس اس 9 في البسط و اكس اس 9 في المقام، غنختزلوها ويبقى لنا عدد تو سامبلومون ان نومبر، عدد موان 8 سور 2 صافي موان 4 ناقص 4. طبيعة الحال هنا عندنا 3 الحالات في بليس لانفيني ولا في موال لانفيني، اما تيكون البسط اكبر من المقام، الاس ديال اكبر اس هنا تيكون الاس ديال البسط اكبر من المقام، تعطينا بليس لانفيني ولا موال لانفيني على حساب. هنا تتكون اكبر اس تيكون هو في المقام، تعطينا في الغالب تعطينا صفر. وهنا الا كان عندنا اكبر اس في البسط وفي المقام قد تساويين، دونك هنا اكس اس 9، هنا عندنا اكس اس 9، دونك هنا بطبيعة الحال المعامل ما غيكونش هو نفسه، ولكن غتكون عندنا اكس اس 9 اكس 9 في الغالب غتعطينا عدد. شكرا على انتباهكم.